السلام عليكم خوتي، toujours في اثاث ثقه. محل اثاث ثقة عنده غير الجديد. اليوم ان شاء الله راح نوري لكم produit جديد تاع les bahuts مع les argenteries. Les bahuts وحدهم، argenterie deux coins، argenterie carrée. نبداو بهذه، بسم الله. نبداو بهذه ال bahut. هذا ال bahut في 1 متر 70 على 45. هذا ال bahut حنا خدمناه modifié ناه، ما كاش les boutons. ها ال bouton حاجة moderne وحاجه من النوع الرفيع بقى بو اس. خوتي خواتاتي، اثاث ثقة toujours عندها غير جديد. هذا ال bahut تلقوا معايا، زيدوا لكم la quantité تاعو. La quantité تاعو هايلي كذا ومثليه، فيها 3 portes plein و 3 portes بزجاج. و toujours اثاث ثقة خمت في المشاهد تاعنا باش ما نخلقولوش les boutons. هنايا درنا له les poignées في يدو هنايا، و toujours bois hêtre حاجة من نوع الرفيع. خوتي هذا l'ensemble الاول، نروحو l'ensemble الزوج. L'ensemble الزوج هاوليك فيه ال bahut تاعو فيه 1 mètre 70 على 55، toujours فيه 3 portes ouvrantes avec tiroir. وحنا الجزائريين في les bahuts لازم تكون عندنا شوية والله هنا 55 كاين صوالح حنا نعرفوهم يتخباو، وهذه تاع حاجة forte. نزيدو نقولو l'argenterie تاعو، هاي l'argenterie تاعو خوتي فيها 1 متر 40 sur 47. العرض تاعها la finition خوتي ما نحكيلكمش، la finition من اروع ما يكون خوتي. هذا هو ال bois hêtre. نعاودو نروحو ال bahut. عندي ال bahut هذا موديل جديد فيه 4 portes plus 4 tiroirs ومخدوم بالرايه تاع الترك. هاوليك خاوتي خواتاتي، هذا ال bahut ال métrage تاعو فيه 1 متر 20 sur 45. La finition خاوتي هايليك حاجة من اروع ما يكون. خاوتي نزيد نوريكم argenterie carrée. Argenterie carrée هايليك فيها 1 متر 80 sur 40، فيها 3 portes plein و 3 portes بالزجاج. و la finition toujours عند اثاث ثقة، تبعونا تلقاو عندنا غير المليح. ومازال نوريكم les coins. عندي هذا الموديل، كاين بزاف اللي يدخل عندي يحسبوا هذا الموديل فيه deux tiroirs وهي une porte، وهنايا porte كبيرة تاع الزجاج. و la finition خاوتي toujours خدمة واحدة. نعاود نولي لكم، جبنا لكم موديل واحد اخر تاع le coin. هذا الموديل خاوتي، هذا موديل جديد، هذا نوجدو له في ال bahut تاعو ان شاء الله، وما بالوقت ان شاء الله يولوا كاين les bahuts وحدهم و les argenteries وحدهم. هذا argenterie deux coins، شو الله يبارك، plus tiroir، حاجة moderne. خاوتي خواتاتي في اثاث ثقة toujours تلقاو غير جديد. حنا ماذا بينا ان شاء الله تجي عندنا اثاث ثقة وتشوفوا هادو les produits اللي نوريكم فيهم la finition كاملة مكموله. ونزيدو واش نقولو خاوتي، هاي هذا موديل واحد اخر، هذا درنا له deux portes la finition خاوتي من اروع ما يكون. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، مرحبا بكم عند اثاث ثقه. اثاث ثقة تلقاو عندها غير المليح وجديد، وحنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. ادخلوا اليوتيوب لل page، كثروا les j'aime، وحنا في الخدمه، والسلام.